أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. سبحان الله سبحان الله الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. سبحان الله. بينهما برزخ لا يبغيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. الله الله. رب المشرقين ورب
فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. سبحان الله. ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الله أكبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس ارجعي إلى ربك ارجعي إلى ربك الله أكبر سبحان الله سبحان
سبحان الله سبحان الله. فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ارجعي إلى ربك سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. ارجعي إلى ربك راضية مرضية. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق